عندما نسعى إلى التفوق نبني جسرا بين حاضرنا ومستقبلنا ونكسر العادات والتقاليد، وهذا ما فعله العميد كابتن حسام حسن. كسر العادات والتقاليد بخطة غير تقليدية قد يراها المتفلسفون أنها ضرب من الخيال، وقد يراها البعض أنها خاطئة، والبعض الآخر يحيي العميد. العميد في 10 دقائق نجح في خطف بوركينا فاسو بهدفين ويتصدر المجموعة ب9 نقاط، العلامة الكاملة من 3 مواجهات في ليلة بطلها محمود حسن تريزيجيه. وحين الحديث عن عودة محمد الشناوي حارس النادي الأهلي وحارس منتخب مصر الأول يعود إلى تشكيل المنتخب الوطني بعد غياب 136 يوم للإصابة. الحمد لله على السلامة يا شنو. صرح بعد اللقاء أبرز التصريحات ليه كان حزين جدا وزعلان إن محدش قال له الحمد لله على السلامة أكتر من الناس فكرت في مين هيلعب أساسي ومين مش هيلعب. وضح وقال اللعيب بيتمنى كده إن بعد رجوعه من إصابة إن حد يقول له الحمد لله على السلامة، لأن دي دفعة معنوية ليه عشان يثبت على مستواه أو يرجع لمستواه مرة تانية. وحين الحديث على الإصابات إمام عاشور شعر بإجهاد في العضلة الخلفية عشان كده طلب تغييره منعا لتفاقم إصابته. وحين الحديث عن كأس الأمم الإفريقية 2025 طلع علينا الاتحاد الإفريقي النهارده ووضح إن هو بينفي أي أخبار متعلقة بتأجيل هذه النسخة، وإنه بيوضح إن اللجنة الفنية المتعلقة بالاتحاد الإفريقي ستعقد اجتماع لتحديد فيه مواعيد كأس الأمم الإفريقية 2025. وحين الحديث عن مواجهة مصر القادمة إن شاء الله أمام منتخب غينيا بيساو العنيد هو ومدربه اللي كان في يوم من الأيام بطل للبريمير ليج. منتخب مصر هيواجه غينيا بيساو يوم الاثنين القادم إن شاء الله، والمنتخب هيسافر والبعثة بتاعته يوم السبت اللي هو النهارده. نتمنى إن شاء الله الجولة الرابعة دي المنتخب يفوز بالعلامة الكاملة ويحصل للنقطة ال 12. في بداية حلقتنا قبل ابتدي الحلقة بتاعتنا اتمنى نعمل لايك للحلقة دي ونعمل شير في كل أماكن فضلا وليس أمرا بحيث يوصل صوتنا لأكبر عدد من المتابعين. ويلا بينا نبتدي الحلقة بتاعتنا. في بداية حلقتنا أهلا وسهلا بكل متابعينا الجمال ومليون مبروك انتصار المنتخب الوطني على منتخب بوركينا فاسو بنتيجة 2-1. انتصار قوي ومعنوي جدا جدا، يعني البعض كده يرى ان المنتخب ما اداش بأداء هايل بعد الهدفين اللي جابهم وان المنتخب كان أداؤه هزيل واحنا محتاجين اكتر من كده، ولكن نرجع للعميد وكابتن حسام حسن. هو شخصية قوية جدا، شخصية جميلة، انا شايف انه شخصية واقفة على الخط، شخصية انتصارية بمعنى اصح، عايز ينتصر، مفيش حاجة، مفيش مجال تحديدا للتعادلات او مفيش مجال للخساره. كابتن حسام حسن شابوه ادار المباراه بشكل جيد، ولكن في جزء كبير جدا من اللقاء اعتقد الشوط الثاني كامل كنا ادائنا هزيل نوعا ما. ده ما يرجعش لكابتن حسام حسن، ده يرجع لفكر وسياسه اللعيب المصري. اللعيب المصري عنده لو جاب جونين في اول اللقاء خلاص ينام على الجونين دول ويحس خلاص ان كل الشحنه المعنويه والاداء والمرونه والكلام اللي اتقال له قبل اللقاء هو خلاص نفذه. لما جاب جون وجونين فخلاص نفذه. كابتن حسام حسن لو لاحظتوه واقف على الخط عايز يأدي وعايز يجيب وعايز يجيب تاني، وده اللي كان منرفزه على الخط، ولكن هي دي سياسه وفكر اللعيب المصري. شايف انه لما جاب جونين خلاص كسر الدنيا ابتدي اهدى. جبنا الجونين في اول لقاء، الخطه في بدايه اللقاء معظم المتفلسفين والنقاد كله قال لك ايه ده، الخطه دي غريبه، الكواليتي بتاع اللعيبه دلوقتي ما ينفعش مع الخطه دي، ازاي كابتن حسام حسن مرجع الخطه دي؟ كميه انتقاد رهيبه جدا. يا جماعه سيبوا الناس تشتغل، ما ينفعش تبقى انت عامل ضغط على الراجل وقاعد تقلل من الراجل. طب ما احنا يا جماعه اللي طالبنا بان كابتن حسام حسن يجي. نقفل بقى صفحه المنتقدين وتعالوا نتكلم بالارقام. دايما زي ما عودتكم بتكلم في حلقاتي بالارقام، الارقام هي اللي بتدل عن اداء منتخب مصر ان كان سيء ولا ان كان هزيل. بس احب ابشركم ان منتخب مصر ارقامه بتتكلم عنه ارقام جيده وممتازه. العلامه الكامله في المركز الاول في المجموعه بتاعته ب9 لقاءات، تحديدا 3 لقاءات المنتخب المصري لعبهم العلامه الكامله، وده بيدل على قوه المنتخب المصري وانه في التصفيات مؤدي باداء هايل 100% انتصار. تعال بقى نتكلم على مركز المنتخب المصري. هو في المركز الاول في المجموعه بتاعته. تاني منتخب معانا هو منتخب غينيا بيساو، المنتخب المصري هيواجهه ان شاء الله يوم الاثنين القادم، عنده 5 نقاط من 3 مواجهات. اما عن منتخب بوركينا فاسو لعب 3 لقاءات، نجح في الحصول على 4 نقاط في المركز الثالث. اما المركز تحديدا الرابع منتخب سيراليون عنده بالظبط 4 نقاط من 3 مواجهات، يعني من الاخر 4 منتخبات عندهم مواجهه شرسه جدا، منتخب مصر وغينيا بيساو وبوركينا فاسو وسيراليون. المسافه قريبه، يعني منتخب مصر لو نجح الفوز على غينيا بيساو اللقاء القادم على ملعبهم ان شاء الله، منتخب مصر هيبعد وهيبقى قاب قوسين او ادنى من تحديدا من الصعود الى كاس العالم وتصدر المجموعه ان شاء الله. اما تحديدا في المركز الخامس هو منتخب اثيوبيا، لعب 3 لقاءات وعنده نقطتين. سادس منتخب معانا في المجموعه ومنتخب جيبوتي من 3 مواجهات 0 نقاط. تحدثنا عن موقع منتخب مصر داخل المجموعه، تعالوا بقى ندي حق الافضل لعيب في منتخب مصر هو محمود حسن تريزيجيه، حقه كامل مكمل. محمود حسن تريزيجيه حقه اعلاميا مهدور
مهدور جدا. ليه؟ لانه نجم ولاعيب قوي جدا. محمود حسن تريزيجيه هو سبب في صعودنا كاس العالم. اوعى تنسى ان محمد صلاح شاط الكره لكن مين اللي تسبب في ضربه جزاء؟ هو محمود حسن تريزيجيه. اللعيب المجتهد، اللعيب الصبور، اللعيب اللي بيأدي باداء هايل، اللي مستواه ثابت، اللعيب بحقه حقيقي اللي تقول عليه نجم ولاعيب منتخب مصر ولاعيب دولي. محمود حسن تريزيجيه نجح في اخر 10 مواجهات للمنتخب المصري انه احرز 7 اهداف وصنع هدفين، يعني 9 مساهمات تهديفيه. اما حين الحديث عن اخر 5 اهداف في تصفيات كاس العالم الخاصه بمنتخب مصر احرزهم محمود حسن تريزيجيه. اولهم جون في جيبوتي، وثانيهم جونين في سيراليون، وثالثهم جونين تحديدا الرابع والخامس في بوركينا فاسو. لو جينا بقى تحدثنا بشكل ادق عن خطه 3-5-2 اللي كان عايز يطبقها كابتن حسام حسن واللي طبقها فعلا ونجحنا في الحصول على مكسب امام بوركينا فاسو. بكل بساطه كده عشان اوضحها لك، كابتن حسام حسن بان الخطه كلها على مين؟ بان الخطه كلها على 4 لعيبه. مين هم دول بقى؟ اول 2 هم في الخط الهجومي اللي سايبهم حرين جدا، و2 مهاجمين بيلعب بيهم هو محمد صلاح وتحديدا مصطفى محمد. يعني محمد صلاح ومصطفى محمد بيلعب بيهم قدام. خلاص دول 2 مهاجمين. طب ال2 مهاجمين دول مين اللي بيساعدهم؟ عنصر واحد هو محمود حسن تريزيجيه. طب واحد يقول لي محمود حسن تريزيجيه كان بيلعب باك شمال في الماتش ده. ما هقول لحضرتك في الحاله الدفاعيه هو بيرجع يلعب باك شمال، اما في الحاله الهجوميه هو بيزيد بيبقى جناح طاير بمعنى اصح في الزاويه الشمال. وده اللي حصل فعلا في اللحظه الهجوميه، قصر ودخل على ال 18 وقدر يحرز جونين. اما على العنصر الثالث بقى او العنصر الرابع بمعنى اصح واللعيب الرابع اللي باني برضو الخطه عليه هو تحديدا مين؟ هو حمدي فتحي. لو جينا ركزنا هنلاقي ان حمدي فتحي لعب في مركز الليبرو، يعني كان مدافع، كان وسط ال3 اللي موجودين في الدفاع. لو جينا بصينا لكابتن حسام حسن عارف ان خط الدفاع بتاعنا كان بطيء في معظم الماتشات المتعلقه بالمنتخب. عندنا بطء قوي جدا في التحضير ورا، عندنا بطء قوي جدا في اللعيبه كبطيئه نوعا ما في تمرير الكره او الخروج بالكره. فقال لك ايه؟ قال لك امن ب3 ورا واخلي في وسطهم حمدي فتحي. طب حمدي فتحي دوره قائم على ايه؟ في حاله ان احنا بيضغط علينا حمدي فتحي بيلعب قلب دفاع، اما في حاله ان احنا بنمتلك الكره بيخش يزود وسط الملعب. يعني بمعنى اصح كده وسط الملعب عندك بيتكون من 5 لعيبه، 5 لعيبه منهم لعيب طاير اللي هو بيدخل وبيمد اكتر، هو تحديدا الباك الشمال اللي هو تحديدا تريزيجيه بينزل وسط الملعب وبعد كده بيطير خالص على الطرف بيبقى جناح. خطه قويه جدا. بس لو جينا بصينا مين اللي طبق الخطه دي ونجحت معاه؟ هو كابتن حسن شحاته. نجحت معاه في العديد من الالقاب وكانت هايله جدا، ونجح في ان حصد القاب قويه جدا. بس قماشه اللعيبه اللي موجوده هل فعلا كانت تقدر تأدي؟ لا، ادت وعملت اداء هايل جدا اول ثلث ساعه واول 10 دقائق. ولكن زي ما قلت لكم مشكله اللعيب المصري انه جاب جونين ينام، مش مشكله كابتن حسام. لا، اللعيب اللي نام كان عندنا امكانيه ان نجيب ثالث ورابع وخامس، بس اللعيب المصري عارف ان جاب جونين خلاص بقى انا كده خلصت الماتش فمش محتاج اجهد نفسي. اما لو جينا بقى تحدثنا عن مين برضو اللعيبه اللي تقدر تنفذ الخطه دي مع المدى الطويل الفتره اللي جايه، هي لعيبه النادي الاهلي، لان موسيماني عمل نفس الخطه دي مع لعيبه النادي الاهلي، فيقدروا عندهم امكانيه ان هم ينفذوا الخطه دي. عشان كده لو بصيت على التشكيل هتلاقي في التشكيل لعيبه كتير متعلقين بالنادي الاهلي او لعيبه كتير خاصين بالنادي الاهلي، فعشان كده قدر يطبق الفكره دي. وعن الحاجات اللي مش ملاحظها معظم المشجعين واللي مش مركزين فيها قوي، كلاكيت 9 مرة هي ثنائيه محمد صلاح ومحمود حسن تريزيجيه. 9 مرات 9 مساهمات تهديفيه في مباريات وديه لمنتخب مصر ومباريات رسميه. تعالوا نتكلم عن الاهداف ال9 دول وبالظبط الثنائيات دي مين اللي صنع فيهم ومين اللي سجل. اول مساهمه تهديفيه ليهم كانت تحديدا في مباراه صنع فيها تريزيجيه هدف واحرزه محمد صلاح، تحديدا كان في شباك غانا بالظبط في تصفيات المؤهله لكاس العالم 2018 يعني 2018. طبعا ده اول مساهمه تهديفيه ليهم صنع فيها تريزيجيه وسجل فيها محمد صلاح. اما تاني مساهمه تهديفيه بالظبط تريزيجيه صنع برضه وصلاح سجل تحديدا في شباك الكونغو بالظبط كانت في تصفيات كاس العالم المؤدي لروسيا. اما ثالث مساهمه ليهم هما الاثنين تريزيجيه برضه صنع لثالث مره على التوالي وصلاح يسجل في شباك الكونغو ايضا تحديدا في افريقيا 2019. اما رابع مساهمه تهديفيه ليهم وثنائيه منهم
هما الاثنين دي اول مره يسجل تحديدا يصنع فيها محمد صلاح ويسجل فيها محمود حسن تريزيجيه. تحديدا هدف في شباك المغرب تحديدا كان في افريقيا 2021 اللي عبرنا فيه الى نصف نهائي تحديدا كاس افريقيا 2021 وعبرنا فيه المغرب. اما عن خامس مساهمه ليهم هما الاثنين صنع فيها صلاح وسجل فيها تريزيجيه تحديدا كان في شباك بلجيكا. كانت مباراه وديه وقويه جدا نجح فيها المنتخب المصري بتخطي منتخب بلجيكا، وده كان عكس المتوقع لان منتخب بلجيكا كان بيحمل نجوم كتير جدا. اما عن سادس مساهمه تهديفيه للاثنين وثنائيه ليهم صلاح بيصنع لتريزيجيه وتريزيجيه بيسجل تحديدا في شباك غينيا بالظبط في تصفيات افريقيا 2023. اما سابع مساهمه ليهم وسابع ثنائيه ليهم هما الاثنين صلاح يصنع وتريزيجيه يسجل في شباك سيراليون. طبعا دي كانت في تصفيات تحديدا في التصفيات المؤهله لكاس العالم 2026. تامن مساهمه ليهم او تامن ثنائيه ما بين الاثنين كانت في مباراه وديه تحديدا امام تنزانيا صلاح يصنع وتريزيجيه يسجل. اما عن تاسع مساهمه ليهم وتاسع ثنائيه كانت في مباراه بوركينا فاسو لما صلاح صنع الكره وتريزيجيه حطها بدماغه شومه في المقص. وبكده تكون نهايه الحلقه معانا النهارده. مليون مبروك للمنتخب الوطني تخطي منتخب بوركينا فاسو وتصدر المجموعه. مليون مبروك لعشاق الساحره المستديره. اتمنى قبل ما ننتهي الحلقه بتاعتنا نعمل لايك للحلقه ودي، نعمل اشتراك في القناه ونفعل زر الجرس بحيث ان يجيلكم كل جديد. وشكرا لمتابعتكم لينا قناه ابراهيم مش فايق.